سراقب 3/1/2012، آثار القصف على المنازل. كان الهدف خيمة الاعتصام. ها؟ ها؟ هلا في جرة غاز هون. لا قال شايلينها شايلينها ما فيها شيء. ما دام عم بتنفذ ما فيها شيء. لا شايلينها قال ما فيها شيء. هلا وين فتحة الدخول لجوا؟ لا تقرب على الحيط هذا. وين رايح يا ابو؟ وين رايح؟